من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. جميل. أحسن. ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. جميل. أحسن. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. جميل. ما شاء الله. صوتك ما شاء الله. اللهم زد فريد. ما شاء الله. حياك الله. صوت أحسن. ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. حياك الله. جميل. ما شاء الله. بسم الله الرحمن
تکبیر نعرہ تکبیر محمد عبد الرحمن الخولی صاحب والله على كل شيء قدير والله على كل شيء قدير الذين يذكرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات ما شاء الله واختلاف الليل والنهار لآيات للألباب الذين يذكرون إن في خلق السماوات والأرض الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ما شاء الله إن في خلق السماوات والأرض
الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحانك فقنا عذاب النار ما شاء الله ما شاء الله ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من وما للظالمين من أنصار ما شاء الله ما شاء الله وما للظالمين من أنصار ما شاء الله ربنا ربنا
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور
أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت إذا السماء ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, कुर्राए मिस्र, कुर्राए पाकिस्तान। كلا بل تكذبون بالدين
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ